النقطة الأخيرة في مباراة منتخب البصرة وشباب كربلاء. البصرة 12، شباب كربلاء 2. وخلينا نشوف أثير الحسناوي ياخذ لو ما ياخذ بهاي النزلة. تياغو، النقطة الأخيرة طايرة؟ لا والله بعد هو خوش لاعب، انا هذا اثير كلش احبه واحب لعبه. والله ما ادري بعد، ما ادري يعني احتمال طايره احتمال لا. بعد هاي النقطة الأخيرة لازم شوي راح يعاني بيها. يلا اقعد احمد. لا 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 لا، 3 دقائق. بعد مرة. لا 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 لا، شوف شوف شوف، يلا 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 بطلت. بس ستة، بس ستة.